ها يا خويا، هنا هبطينا هنا la ville. وين باش؟ ها جا هبط la colonne. عندي قضية راح نشوف السيد. روح ربي يسهل، انا كيما شوية وني كملت. ها يا خويا، بسلامه، تهلا في روحك و روح ربي يسهل عليك. Next time. ان شاء الله روح نتلاقاو plaisir. ها يا خو، هاي المرة الجاية. السلام عليكم. جا مليح فيديو مع الواد كرتي. ادعي الناس موليهم 200 مساكن. ان شاء الله يا خويا الله. ادعي لهم في الصبح، في الفجر. على بالي بك ديما الصبح، نعرفك انا، على بالي بك 5 اوقات ما تراطيهاش انت. كلمة. ها يا خويا، كملوا هذه الكمية برك وروحوا. هاي. اللي يدور بيا في الفجر، اللي يدور بيا ندعي ليه في الفجر، ان شاء الله يحكموا cancer في راسه. علاه؟ Normal، واحد ما يدور بك انت يحبوك. كيما كيدور بيا ندعي ليه. على بالي الدعاء مستجاب. يجي له عقلية. انت انسان طيب انت. هكذا يا جماعة، دخلنا على ال cour دركا. هم يشتيوك يا جمال. على بالك شوف rapide تقول جيمس بوند، صح ربي déjà راح مشري راح. ها اباك تغفل شوية تلقاه في الدار قاعد يتعشى. ولا ال cour شهاب. شهابه كيلو شهاب يا اخي مشكلة. هايا الشجرة هذه عندها اكثر من 50 سنة. 50؟ خليك من 50 يا ودي، عندنا واحد 200 سنة هذه. اش بيك هذا؟ بالك هذه من 50 سنة بكري. شوف كاين كلها قر هنا، شوف بحال كتاب الدكتور بحاله. جمال اخويا، هو هاك تشوفها، هذه كانت قبل تاع بريطانيا هذه. قول يا جمال. خويا راح منا هاي. ودي الصراحة القديمة تاع بكري في عندنا المحكمة هذه. ودي كانت تونسية. تونسية تاع بريطانيا هذه هكذا. تونسية كانت. المهم روح ربي يسهل. ها يا جمال. جمال يحكم الطريق عباك ما يسيبهاش directement، باينة Richtung la colonne direction. ها؟ La colonne هذا. راحوا وين اسطنبولي هذاك. هم يشتيوك يا جمال، انت قلبك كبير انت. انا تاني نشتيك. نقول له علاه؟ شكون اللي يقلقك هذا؟ قول لي شكون قلقك؟ Normal. جمال اخويا راهو صوتك مسموع. انا كده علينا يا ولدي، باقي ما ظلمتكش برك. قول لي. على بالي كنت بالك اخويا، انا قاعد تشرب. كنت نعدي منها. نخاف وحدي من هنا. علاه؟ بكري. ما كان حوان. شوف انا شوف البنية دي. هذا الحبس. هذا حبس. شي تحبس هذا؟ تحت الحبس. des camps ولا؟ تاع وقت. هذا حبس هذا. هذا بتخرا هذه. والله هذه وشي التاريخ تاعها ولا ما على بالنا. شوف. هرب، انا قلت لك يهرب. جمال جيمس بوند، جمال اخويا. راني نشوف هكا. واش كان هذاك البنية هذه تاع ما جمال قبل هذه المهجورة هذه. هذه قبل اللي صورتها درك هذه. واش هذه؟ تبع بكري، تبع دار شراع. دار شراع تبع كان كانوا بيراوات قول. هذه كانت قزرنا. لا هذيك كانت بيراوات بكري. هذه كانت قزرنا، جبوها supermarché. قزرنا. ها يا جماعة بلا هذيك. هذه كانت قزرنا. هذه قزرنا قلت لي. قزرنا وقت فرنسا هذه. ها قصر الثقافة الفوق. هذه كانت قزرنا شوف. دوك نعطيك دار commandant وين. شكون commandant؟ جابري مولاه. مول. هاي دار commandant مول يبيع الفراخ، شتيه هذاك. هذا كانت قزرنا خشينا عليها بكري، حنا كنا صغار. جينا حطب خرموت، كنا صغار. كيف شيف طيباس يدور هنا بكري. شريف طيباس. ربي يرحمه، شريف طيباس كان يشرب هنا في قزرنا دي بكري. وقت خالق انت جمال 62 5 juillet. ياك تشوف وقت الاستقلال يا خويا. ها هذه قزرنا، هذه دار commandant. هذه دار commandant وين الفراخ. جمال خالق le 5 juillet. ها نصورك، اروح في الكيمياء برك نصوروا شوية الفراخ. اروح. دار commandant هذه. او هرب. هذه قصر الثقافة لهنا الفوق. يا جمال اصبر يا جمال، هربت. اقعد هذا والله بديت نخلق صح، والله اقعد ربي يعيشك. جمال هذه قبل كانت caserne parking اسطنبولية. شفتوا الفيديو تاعو؟ شفتوا؟ السلام عليكم جمال. هذا العيد هذا وقت المحافل، وقت château بكري، كنا نريحوا تما بكري، château Chancel بكري، château Chancel الفوق، فوق المحافل جنان باية à l'époque. كان الدنيا ملاحة بكري، راحت بكري ديما ديما. او يدعي الناس كلها بالك، واللي يقلق يحب يدعي عليه. قلت بالك ما قلقته انا ولا حاجة، انا على بالي شتاوه هي كعبة واحدة. جمال جامسة جامسة مشتي، شفتي الله يبارك. ها مين تعدي يعرفوك. ها تماك دخل quartier دركا c'est bon. Vive la colonne. ها يا خويا انا اسطنبولي غير الخويات. ها اصدم اصدم، هاي عندك هذا من بعد تاع الشواء الروج. هذا انا صورته déjà. ها يا جمال، هاي الشواء 16. ها راح نتم، وراح نطعمي عمو اسمع، نروح هو نروح الجبال غدوه. ها يا جمال، هيا هكاك حطيتها. ماركي لي تاعك، ماركي بزاف ما نقدرش نماركيه، كون نحفظه. قول لي قداه، كون نبعثه لك. قول قداه لي تاعك. ايوا تيس هسه نحبس سكة دقيقة برك باش. يا روح هاي قداه قلنا 05 50 73 55 33. من بعد نبعثه لك. هاي استنى ونروح هو. هاي هاي يا جمال دخلنا ال quartier. هاي من بعد نبعث لك message هكا. خلاص كنت مدهولي. ها درك نمدهولك يا كيف. ها يا خويا ندخلوا هنا la colonne. يا خويا روح شوف، روح وين؟ تلقى كلش لهنا. ها شحال هذا الحاج هذا؟ 250. يا جمال ارواح يا جمال. هتعطي لعمي. هاي جنينة لهنا. هم les plantes لهنا. دورتها les plantes كاع. سلام. قلت لك 30000 في كنت. نحن حلو. كنا في بلاص دار، كنا في ساعدوا برك normal. 25 هاي. هتشوف. لو كان عدي قداها هذه. هتشوف على السلام. لو كان عدي ونمشي عن الصرف، لو كان عدي بس انا شوف. قلت لي زوز كتاب لا لا نبرد عليا. شنو هذا؟ لكن نهار السبت تجي نبدي. اعطي له كان بعد، اعطي له. هاني كمل الفيديو ونولي، دوكا نولي. ساهله ساهله كون نولي خيل هنا مش تروح هكذا. اي والله ها هو يسكن غير لهنا، sinon كنت تاكل الظهر عنده. ها يا روح هاي. لحقنا بس خايفين الواد من خويا. ساهل ساهل امرك ساهل. هايا. احنا بالفيه بالطيح احنا قال له مش هنا فلان كان بعدها. هاي حط هاي. ربي يخليكم يا يما. داير له فيديو. وشفتوا من لابلاص دارهم كعبه واحدة ساهله ما تتكلموا. قلت صاير راح يعمل قاعدة صايب عن ساعة. يا جمال ومعروف partout. هيا جمال هيا صاي. وين صغيرة وين تجي تعيط طاح يا جزائر طاح، وديما تحكمها تضربها تقول روحي روحي روحي. نعم شتي جمال صار رجالك تشوف. طلحي ابراهيم عمي عقيله كويسة الله يرحمها. ها منيسة هاي شكون هنا؟ منيسة مات خدي حورية انت شيء اخذها من طلحي. هيا جمال ماتوا الكل. جيب له قهوة برك يقعد معاهم سيدي، يقعد معاهم شوية نساء يحكي لهم تاريخ عنابه كامل. هاي هنا la foire تاعكم حتى الماء la foire حتى الماء انتم ناصبين هكذا الوقت. والله يا خويا دارتي لو كان زوت كان زوت مروحين درك كسما نهار السبت لحق هارو. سهلة سهلة. متهني. هاي يا chef c'est bon هاك سمعتي. هاي امشي. انا نحب les plantes. هاي نطلعوا للدار نوصلك للدار ونروحوا. هاي هاي يا شيف. يا خويا لاباس نسيتينا والله ما ننساك. والله لكن بص خويا ما صورتكش. والله شوف لكن بص تكون فركتك واحد من دول. فكرتني على بالك نسيت راني خويا. ها هو القطن، ها هو القطن. واش يقول القطن؟ حكاية القطن. هيا الى امان يا جمال. ها يا جمال هكذا لا روحوا منا كرتك. هيا منا هاي هاي هاي. لا ما نروحش من هنا بينفيني، نخرج من هنا على ما تخرج. ومن بعد عادي نرجليها هذيك في العشرة سهلة فهمت؟ برجليها. عطيها التوفيق في نقدية. ماشي يا سيدي. أو عادي نقضي عليها، كون عادي نقضي عليها أنا دي. ملاح عندهم les plantes ملاح. أما حتى لو كان زود أنت كرا ها اللمبيا لهنا كارتيك صاي دخلنا الكارتيك هنا نسمع على شعتو على ري هذه. ما بقات لمبيا. من باديس. سيدي كارنو. سيدي كارنو، سادي كارنو، سادي. وهذاك حشحوش تاع لونجل تاع تيميمون. كان بكري كوشة la pâtisserie ودنيا. دوك دخلنا الكارتيك اخويا، ها كنت فيها la place d'armes هاك تشوف. واه normalement راك artiste فنان صاي انت، دوكا نبيبليك تولي معروف. ها le prince جمال. كملوك اخويا الكمية تاعك. كبر عاد. C'est bon راك باللاطاي عايش باللاطاي انت معروف c'est bon. تعطيك bien. شفتوا الفيديو؟ هاني عامل واحد فيديو دركا واش تقول عليه؟ هاي تبي تاخذ ايش تقول؟ جيني كعبه واحدة. هاك تشوف هاي يا جمال. يهرب على بالك تحكم وما تلقاهش تيجي في. تيتو يطول عليا من هنا تيتو ما de France. شكون تيتو هذا؟ تيتو شكون اخو نوري. double canon. لا لطفي مش من هيك double canon. في ال bâtiment الاخرى. جاني مليح boulevard Tapie يقولوا له هذيك صولي عبد القادر. Boulevard Tapie. اسمه boulevard Tapie. نشوف اخويا هكذا. شكون يعمل لك الكوستو غير انا هاني نفهم لك نفهمك انا. وجيوك يقول لك جمال وجمال. قال ولا يحبوا يعملوا كمال تريك la famille تريك. على بالي بك مش كافي شكون قال لك؟ mais كان عباد يحبوا يوسوسوك من جهتي. علاه في بالك انا عامل لك فيديو باش يعني يتفرج الفيديو حكموا جمال وهضروا له قالوا هاو كدا يبروفيتي منك. انا نبروفيتي من جمال. ها الناس يتبعوا فيا في les vidéos. Est-ce que بروفيتيت منك يا جمال كاش نهار انا؟ عندي لاباس عندي. قول يا جمال. وصلنا خويا ربي يبارك فيك دكتور. انا قاعد ن profiter. كان يسكن هنا واحد شايب العلمي هنا. شكون شايب العلمي هذا؟ واحد قروم مات، هو جد كعوه، هاي دار كعوه جده. كعوه شكون كعوه؟ جد كعوه مات ابراهيم الحاج. مات ابراهيم الحاج وجده هنا. يعدي بن عيسى يسكن هنا فاسيه، هاي دار فاشيه. لا فاسي بن عيسى. فاسي. يقول لك صحيت العربي بن عيسى. قال له صحيت. هاك دخلت ال quartier تاعك normalement ça y est هنا يعرفوك ça y est. اسمع غير جمال جمال. و vidéo direct كان نخدم له واحد. هاي احكي، شفتوا الفيديو؟ وعندي راني في ال groupe تاع بوسيجور هذاك. هاني درك هاني اللي صورته. فيديو غول والله، فيديو يقع. يهرب. ارواح وهرب. ارواح جمال اخويا، ارواح. ولا ولاد كارتيك. شريناه بلاصتو بصح جمال. شفتها اخويا كان طلياني والله طلياني. يا ارواح. تدخل داخل دوك تشوف الزردينه. هذه على بالي. انا انا اللي خدمت له الفيديو تاع شقليب هذاك. هاو عامل. انا شفت الفيديو. هاو خارج direct بعد نحطو ن publier. او في كارتيك. جمال. او partout نحطوه ميرا. تاع شقليبه. شحال من شقليبه. غول ربي يعيشك. هي الولاد. او quartier هذا quartier تاع famille تاع يما. هي. او هرب او هرب. يا رواح صحيبي. وش بيك يا جمال؟ وش بيك تعيط يا جمال؟ في كارتيك صايب كدا ولهيها وتقولش بالك ونعرفوا الناس. ها دخلنا الجامع. شاه يا خويا وين يسكن؟ ها يحب يحب les plantes، يحب.